बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज इंशाअल्लाहुर्रहमान हम सूरतुल माऊन पढ़ना सीखेंगे। सूरतुल माऊन एक मक्की सूरत है जिसकी 7 आयत हैं। चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमान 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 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 أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون
الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم.